مش كتير بتسألي نفسك ازاي الظالم بينعم بحياته وانا بدوب من القهر؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم في بودكاست همسات قلبية مع كنزي زهرة. عايزة اكلمكم النهاردة في موضوع بيشغل ناس كتير جدا، بيشغل المظلوم وبيشغل كمان الظالم، سواء كان ظالم او مظلوم. ليه كتير بنشوف الظالم ممكن يكون بيضحك، وليه انا صاحبة القلب الطيب اللي اتظلمت مش عارفة انام من كتر القهر؟ السؤال ده بيكوي قلوب كتير جدا، تحسيه بيفتت نفسك كده. لكن تعالوا كده نضرب غطس في أعماق الموضوع عشان نفهم ليه الظالم بيظهر لنا كأنه سعيد ومبسوط ومتهني في الدنيا، ونفهم ازاي ان دي مش نهاية القصة، وازاي نتعامل مع الأصناف دي من البشر. أولا لازم نفهم ان الدنيا دي دار اختبار، مش دار ثواب ولا عقاب. الثواب والعقاب في الآخرة مش في الدنيا. فربنا عز وجل خلق لنا الدنيا دي يمتحن فيها، لكن السعادة والشقاء مش مقياس أبدا للرضا الإلهي. انت ممكن تلاقي الظالم عنده مال وجاه وبيضحك ومبسوط وعنده من ثروات الدنيا كل الناس تحسده عليها، لكن كل دي مش علامات حب الله ليه. الدليل ايه؟ كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. ربنا عز وجل ما بيحظرش العطاء لا عن الظالم ولا عن المظلوم، فالعطاء في الدنيا مش دليل رضا أبدا. فما نغترش بالمظاهر، لازم نفهم الدنيا كويس إنها مسرح امتحان، إن كل واحد عنده ورقته، وإن الظالم اللي احنا شايفينه النهاردة مبسوط وسعيد وكأنه ماسك الدنيا بين إيديه ممكن جدا يكون أشقى الناس بكرة. تاني حاجة إن ربنا عز وجل بيستدرج الظالم بالنعيم اللي بيديهوله. مش شرط النعيم اللي هو فيه ده يكون تكريم من الله، ربنا بيزيد له في النعم فهو يزداد بطر ويزداد جحود ويزداد ظلم لحد ما بتجيله الضربة القاضية. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. فلما تشوفي الظالم سعيد ما تحبطيش ولا تكتئبي، لكن قولي اللهم لا تجعلني ممن يستدرجون بنعمتك، وادعي له بالهداية، يمكن ربنا يهديه ويرجع لك حقك. بدل ما تفضلي تحرقي في دمك وتاكلي في نفسك، ادعي له او ادعي لنفسك. لان خدي بالك انك لما بتدعي على حد انت كده بتستهلكي طاقة وبتغلي جواكي قوي وبتتعبي قلبك، وطول ما انت بتدعي عليه بتفضلي تفتكري اللي عمله فيكي. فلا، ادعي لنفسك، ادعي لنفسك اولى. انت اولى باللسان الذاكر ده انك تاخدي بيه حسنات، اما هو فربنا هيجيب لك حقك لحد عندك من غير ما تدعي ومن غير ما تفكري. والله حتى لو ظلمك وانت ما تعرفيش مين اللي ظلمك، ربنا هيجيب لك حقك منه برضه، وفي الاخره هتعرفي مين اللي ظلمك لو ما عرفتيش في الدنيا. فربنا سبحانه وتعالى هو الحق ولا يضيع عنده اي حق. كمان الظالم بيعيش في غفله، عنده كده نظرة سطحية للحياة، ما بيعرفش طعم السعادة الحقيقية. اوعي تفتكري ابدا ان هو مبسوط حتى لو انت شايفاه مبسوط. هو بيتلذذ بسطح المية كده. عارفة انت واحد ماشي في صحراء مثلا وشاف واحة، الواحة دي فيها بركة مية، البركة دي متغطية بالزهور، هو شايف الزهور ومبسوط بمنظرها قوي ورايح عشان يقطف، ما يعرفش ان في تحت بركة مستنياه هيغطس فيها ويغرق. يطلع يجري على الزهور يكتشف ان تحتها مية، مستنقع، فيتغرس وما يطلعش. فهو بيتلذذ بالحياة السطحية، لكن قلبه مقفول عن النور والسكينة، قلبه مقفول عن الهداية. ربنا حرمه من نعمة انه يرجع الحق لأصحابه، حرمه من نعمة الاستغفار، حرمه من نعمة انه ينظر للأمور نظرة حكيمة عميقة تعرفه الصح من الغلط، تعرفه ان ده مش من حقه وان ده لازم يرجع لأصحابه، تعرفه اقول ايه وما اقولش ايه. فهو محروم من النعمة دي نعمة ما بيحسش بيها الا الشخص اللي نالها فعلا، الشخص الحكيم الهادي الراسي العاقل كده اللي ما فيش اي حاجة بتأثر فيه، اللي حتى لو اتظلم عنده يقين تام 1,000,000% ان ربنا عز وجل لا يضيع عنده حق. فتأكدي ان السعادة الظاهرة مش دايما معناها ان في وراها راحة داخلية، واعرفي ان راحة الضمير اهم من راحة الجيب، واهم من الشهرة والسلطة والجاه والمال. الضمير المرتاح ده اكبر نعمة في الحياة. كمان لازم تعرفي ان تأخير العقوبة من الله للظالم ده الحكمة. ربنا عز وجل لا ينسى، لكن من حكمته انه يؤخر العقوبة لحد ما تكتمل الحجة على الظالم، او لحين انه يقيم عليه العدالة الالهية الابدية. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. فقولي يا رب لو ما وريتنيش عدلك النهاردة في الدنيا فانا واثقة في عدلك بكرة، وعدلك لا يخيب. كمان الابتلاء الحقيقي بقى مش في انك اتظلمتي، لا،
الابتلاء الحقيقي في ان هو ظالم. الظلم هو المصيبة اللي هو واقع فيها، حتى لو فرحان ومبسوط، فكونه ظالم دي كارثة حقيقية هو مش واخد باله منها لانه انسان سطحي. زي ما قلت لك، الظالم هو المبتلى لانه خسر نفسه قدام شهوة او سلطة او حقد او حسد، ودي اكبر خسارة، ان الانسان يخسر نفسه مهما كسب من الدنيا. مادام خسر نفسه فدي الخسارة الكبرى. النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقي دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب، حديث في صحيح البخاري. فبدل ما تقولي أنا ليه اتظلمت يا رب، قولي يا رب ما تبتلينيش بالظلم، ما تخلينيش أكون ظلمة في أي يوم من الأيام، ما تخلينيش حتى أظلم اللي ظلمني. أخد حقي منه ماشي، لكن أظلمه أو أخد أكتر من حقي لا، لأن ده برضو ظلم. كمان في بعض الظالمين بيعانوا بقى من جواهم، كتير منهم بيمثل السعادة قدامك لكن ما بيعرفش ينام من كتر القلق ومن كتر الإحساس إن هو ظالم ومنبوذ ومكروه وإنه خد حاجة مش من حقه. بس أول ما بيصحى بيطنش عادي ويكبر دماغه، بيعيش بقلب مكسور، ضميره بيصحاله بالليل لما بيحط راسه على المخدة، لكن ما بيتخذش خطوة عملية حقيقية علشان يريح الضمير ده، لا بيخفيه، كبر وعناد مش أكتر. فما تحكميش على الواجهة اللي ظهر قدامك، وخليكي متأكدة ان القلب الطيب هو اللي بينام بضمير مرتاح. وحتى لو احساسك بالظلم ضيع من عينك النوم، لما النوم يضيع من عينك وانت مظلومة احسن ما يضيع من عينك وانت ظالمة. مش في مثل بيقول يا بخت من بات مظلوم ولا باتش ظالم؟ هما الاتنين حاسين بحاجة مش صح، بس المظلوم أعلى درجة عند الله عز وجل، على الأقل هيلاقي أجر في الآخرة، لكن الظالم هيلاقي إيه في الآخرة؟ جهنم والعياذ بالله. وتأكدي إن الصبر اللي انت صبراه على الظلم اللي وقع عليكي ده بيرفع درجاتك عند الله عز وجل. كل دمعة وكل لحظة ضعف وكل حزن شفتيه له أجر ومقام عالي جدا عند الله عز وجل ومحفوظ ليكي. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. فحولي القهر اللي انت فيه لدعاء، احتسبي عند الله، ارفعي راسك كده، لان انت النجحة الحقيقية في الاختبار ده انك ما ظلمتيش. انت ظلمتي، هو اللي رسب في الاختبار وهيقابل ربنا عز وجل بظلمه. هيروح من ربنا فين؟ مهما اتبسط في الدنيا ظلمه هيقف قدامه وهو بيحتضر، وهو لسه في الدنيا هيشوف ربنا هيعمل فيه ايه. هيشوف الملائكة بتسحب روحه ازاي بمنتهى العذاب ومنتهى الشدة والغلظة، لحظة الغسل، لحظة التكفين، لحظة الجنازة، لحظة دخوله القبر، لحظة ما أهله هيمشوا ويسيبوه في قبره يقابل ويواجه ظلمه اللي ظلمه للناس. ده كل ده ولسه ما بعثش، لسه ما وقفش قدام ربنا عز وجل في الآخرة، لسه ما حسبش، لسه ما قابلكيش عشان تاخدي حقك منه، عشان تاخدي من أخلص وأنضف حسناته أو تديله من سيئاتك. هيروح فين الظالم؟ مفيش مكان، كله في ملك الله. فالظالم خاسر في كل الأحوال. لو ما تعاقبش في الدنيا فالآخرة مستنياه، والعاقبة للمتقين. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. فما تغيريش من الظالم أو تقولي أنا خسرانة وهو اللي كسبان وانتصر عليا، لا، اصبري، كل حاجة هتظهر وهتتكشف. ومين عارف، أحيانا الخير بيكون في الابتلاء، أحيانا الظلم بيكون باب لشيء تاني أعظم يقربك من الله عز وجل. دعاء ما كنتيش هتدعيه ويرفع درجاتك في السماء، أو علم هتتعلميه بسبب الظلم اللي وقع عليكي، أو نضج جديد في شخصيتك عشان تعرفي تواجهي بقية الظلمة اللي هتقابليهم في حياتك، أو حد كويس وجميل اللي هتقابليه في حياتك، شخصية جميلة هتقابليها وتتعاملي معاها. لولاش الظلم ده ما كانش هيوصلك للطريق اللي هتقابليها فيه. مين عارف، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. فدوري عن المعنى اللي ورا الألم ده. مش كل وجع فيه نقمة، أحيانا بيكون بذرة لنعمة كبيرة قوي. وبعدين ثقي إن دعوة المظلوم لا ترد، حتى لو الظالم باين قدامك سعيد ومبسوط، فدعوة واحدة منك في جوف الليل كافية إنها تقلب حياته وتمرر عيشته وتطير النوم من عينه، حتى لو انتي ما شفتيش ده، بس ده فعلا اللي بيحصل. ليه؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال 3 دعوات مستجابات لا شك فيهن، منهم دعوة المظلوم. فادعي وارفعي شكواكي لربنا عز وجل، ومش لازم تنتقمي بنفسك. ربنا عز وجل أقوى وأقدر إنه يجيب لك حقك ويريح قلبك. اللي عايزة أقوله إن صحيح الظالم ممكن يضحك النهاردة، لكن لو شفتي قلبه من جوه وفتشتي هتعرفي إنه مش مرتاح. ولو تيقنتي وعرفتي عدل ربنا عز وجل هتهدئي مهما النار اشتعلت جواكي من الغيظ.
الظالم ده ضحية لنفسه، مش انت اللي ضحية. المظلوم ده واحد محاط برحمة الله عز وجل، كفاية ان ربنا عز وجل ألهمه الدعاء بسبب الظلم اللي وقع عليه. كفاية انه لو مات وهو مظلوم هيبقى في حسن خاتمة، عكس الظالم اللي لو قابل ربنا بظلمه مش هيعدي على خير ابدا، لان ربنا عز وجل لا يظلم احدا. لو ما صليتوش على النبي صلى الله عليه وسلم النهاردة بفكركم تصلوا عليه. كنت معاكم كنزي زهرة.